وبعدين معك يعني كل ما تشتغل شغل بتبطل تاني يوم. شو بدي اعمل هلا اذا ابوك عرف؟ ما احكي خطاي وانساي. لعب صهاد شو عم يعمل هون؟ يابي بطلت من الشغل. والله لعن شرفك، لك كيف ضاع عرضك عفان حالك؟ انت شو عم تعمل يا قديش؟ ولك كل ما نشغلك شغله بتبطل، لعمى بقلبك شو حمار، لك ايما بدك تصير صاحب مسؤولية؟ شو بدك تشتغل قلي؟ شو رايك شغلك وزير وقعدك عفا مكتب يا خرا؟ روق يابي، بطل لان دوام 6 ساعات. 6 ساعات الدوام مو عاجبه، لك بعد يفضع عرضه. لك العالم عم تشتغل 12 ساعة لتطلع لمة أكلة، أنت 6 ساعات مو عاجبيتك؟ لك نفسي أفهم ما بين طالع أنت، كنت أشتغل أنا 12 ساعة يزو بالعمى من طي خراي عليك من بين الأولاد. هدي حالك ابن عمي إلا ما يلاقي شغل. لك الله لا يوفقه شو منعنع، الله لا يوفقه شو منعنع. هدي يا ابن عمي عود هدي. الله لا يوفقه يا رب، شغلناه بمطعم معجنات اكلهم، شغلناه بمحمصة قعد يتزهر من الكاجويات، شغلناه بالصيدلية عند رفيقي خجلني صار يسوق له حبات الزرقاء، شغلناه بمطعم شاورما صار الاكل اكثر من المبيع. شو بدنا نشغلك؟ في مصلحة بتقص ذهب يابي، بس بدها راس مال. بتقص ذهب؟ قلت لي هات لشوف شو هي المصلحة؟ بنشتري بيوت وبنأجرهم وبنستحكم العالم بالأجارات.